والسلام عليكم اخوتي خواتاتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاوقات، في صحة جيدة. يا ربي ترزقنا وترزقكم الصحة والسلامة وراحة البال وطولة الهنا والصحه، هي كلشي. اللي عنده صحته وعنده خير الدنيا كامل. اخوتي واخوتي مرحبا بكم، فرحتوني اخوتي، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. دخلتوا عندي الحمد لله، اللهم لك الحمد والحمد لله، اللهم لك الحمد. يا ربي يا ربي يا ربي ترزقنا الصحة والسلامة والصبر، الصبر هو كل شيء اخوتي، حنا صابرين. يلا ما تنساوش ناديه في اللايكات، رجعت كديروا اللايكات باش تكبر العائلة كاملة، وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم وشي جر ليا شي، والحمد لله باش هذا الفيديو تلقاو الاقبال ان شاء الله، ونكون عند حسن الظن ديالكم. شوف اخوتي راه البوله ضاربه لي فوق راسي، ما عرفت كي غندير مع ديك البوله في الليل مشعله فوق راسي باش ندرقه ليا الجمال ديالي. ها انت انا ندرقه وداكشي. ايوا اليوم اخوتي بغا ندير معكم الطنجيه في الكوكوط في طريقتي انايا، طنجيه بالكوكوط بطريقتي، وغادي نرافقها مع شوية ديال الروز، تجي زوينة اخوتي. انا عندي دجاجه كروازيه مع خوتي، الدجاج غالي بزاف وقلبناها كروازي ديال الضعفاء. ايوا الدجاجة كروازيه درتها في الكوكوط، غسلها مزيان، جاب لي الدجاج ما غسلتوش، قسمته لحته في الفريغو. ايوا جبتها مع الصباح، رقدتها في الخل وفي الحامض وفي سكينجبير، ورقدتها نهار كامل. جيت في العشية وغسلتها. ايوا شديتها درت عليها شوية زيت العود، ما قويش زيت العود بزاف حيت الدجاج اكثر الدجاج كروازي تيكون مشحم تيطلق الشحمه ديالو. ايوا درت عليها نص ديال الحامضه. ايوا خوتي درت عليها نص ديال شوية ديال زيت العود، ودرت عليها نص ديال الحامضه وربعه دروس ديال الثومه، درتهم صاينين كبار شوية، درتهم صاينين، معلقه ديال الكمون، كمون حبوب معلقه. انت راه حكيتها بين يديا شوية، هي شوية حكيتها بين يدي مع دايرها في الثلاجة. ما تنقدرش دابا خاصو يتنقى ويطحن عاد باش نديرو في القلعة، حيت فات واحد المرة خسر ليا دود لي لقيتو مدود وشريتو مدود ولا هكاك. دابا صافي كيفاش تنجيبو تنديرو في الثلاجة باش يبقى مزيان، من دغيا تيتحك في اليد كلشي. ايوا خوتي وانا جبت العطيريه ديالي ديرها تحت انا ما عنديش الزعفران، درت فيها خرقوم عرق حتى هو جا زوين. طريقتي طنجيه ديالي درتها بطريقتي، راه جات واعرة، جات بنينه وخطيرة. ايوا جربوا اخوتي، راه الحمد لله. قولي عا بسم الله فين ما حطيتي يدك تيسر ليك. ودرت معاه نص معلقه ديال السمن، سمن حار حتى هو عندي زوين. المهم راه عشا في العشية، حنا راه تنطيبو عا في الليل، في الليل تنطيبو. المهم انا الكرواز راه ما تنبغيش نطيبو في العشية، تيشد ليا الوقت في المرقه. وهاد الطريقة تيطيب ليا دغيا، بحال الطنجيه تطيب في كوكوط دغيا تيطيب، تيجي مشحر زوين وناشف وبنين. ودرت معاه مليحة. وهنايا خدمت درت معاه شوية ديال البزار، ما فيش العطريه بزاف، هاد هادشي اللي كان اللي درت عطريه خفيفة، خفيفة داكشي ما قوش فيه العطريه، غير البزار والملحه والسكينجبير. ودرت واحد جوج معالق ديال الخل، انت كنت بنديرها خفت تكب ليا طوش ليا تما، درتها في كوكو، درت جوج معالق ديال الخل معاها، حيت الخل تيجي واعر في الدجاج باش ديتي عليه، تيجي بنين، تيعطيه واحد البنه الدجاج لا رومي لا هادي. ايوا رويتها ليا مزيان، درت فيها رويتها عينك ميزانك قياسك، حيت الدجاج كروازي خصو يطيب فيه، خصو الروا، وانا اصلا البلول بغيتو البلول غنطيب فيه الروز. درت وفيت ما عبرتش، ولكن غنكون درت شي ايطرو ديال الماء، ايطرو ديال الماء باش طاب مزيان، باش تطاب مزيان تدخلو الطياب والتملخ. صافي سديت عليه هنايا، خليتو تدخلو الطياب حتى تملخ، حسيت بيه طاب مزيان. وهنا خديت زليفه ديال الروز، زلافه ديال الروز غسلتها، زليفه ديال الروز بركة ما قوتش، جا حدو في قدو ما شاطش ومزيان. يعني بالنسبة راه كانوا عندي ضياف، كانوا معايا الناس، ماشي انا والدراري، راه كانت معايا بنت اختي وراجلها واختي، ماشي كنا حنا ولادنا، راه درنا دجيجه. ايوا الروز غسلته خليته تيتسخطر، وقلت ندير شليضه. ساعات المطيشه ماشي زوينة ديال الشلاضه، جات شوية قاصحة، ما عجبتنيش في الشلاضه. واخا درت الشلاضه ما عجبتنيش. المطيشه ديال الشلاضه تتكون مهبره وتتكون رطبه. ايوا هنايا جوج فلفلات تا هما شويتهم هنايا. شليضه رافقتها بشليضه درنا عشاء بركه، الله يجعل شي بركة. وانا خوتي هاد جوج بطاطات كان سلقهم ليا ولدي هيثم، سلقهم بقشورهم وما سلقهمش مزيان، بقاو قاصحين. دخليتهم في الثلاجة راه شي يومين هما في الثلاجة، يومين كنت باغا نلوحهم. وصافي ملي طيبت قلت راه نجرب هاد الطريقة، نشوف هاد البطاطا كي غتصدق. الساعة صدقت خطيرة واعرة، يعني راه يومين مسلوقين بحال مسلوقين نص سلقه. دابا هو بقيت عليه نوض هيثم، نوض دارهم يتسلقوا، بقيت عليها نوض هيثم دابا يتحرقوا، طفى عليهم باقي ما تسلقوش، بقاو قاصحين. ايوا صافي بغيت تلاحو انا نديرهم في الثلاجة. شوف الفلفلات راه تشوف، درتهم في الصوبيره باش تفسخ ليهم القشرة ديالهم. ايوا خديت هنايا الشليضه حتى هي رانا خدامه هكوك هكوك هوك، زعما نوريكم الحداقه ديالي، راه تبارك الله راه الحداقه كاينه، الصبر والحداقه والنشاط وكل شيء كاين، الحمد لله الحمد لله كل شيء كاين. الله يقدرنا والله يقوينا والله يعطينا الصحة والسلامة. ايوا اخوتي تنشكركم بزاف، الله يجازيكم بخير صحاباتي حباباتي، غنقول لكم صحابات ال production، صحابات التماره، صحابات الخياطة، ايوا حبابي والناس اللي تدخل عندي والناس اللي حباباتي والدريات اللي خدامين معايا وتعاطفوا معايا دخلوا عندي. ايوا انت شوف رانا دايرة اقتصادي، راه مرا ديال الزمان ومرا ديال ها انت القشيره، هذاك القشرة ديما شي تنجمعوا القشرة ديال الماء ديال الشلاضه، وما تشرب بعض المرات تتغلى بزاف، حتى هما تنجبدهم نديرهم. وديك البليله ديالها ما تنفرطش فيها، تنبقى نجمع حتى تنجمع كمية. ملي تنبغي نسلق المطيشه تكون عندي زايدة، وملي نبغي نسلقها نلوحها في الفريغو تنلوح ديك القشور حتى هما تيطيبوا مزيان، طحنيهم صافي تتصفي وتحيدي ديك القشيرات. ايوا هنايا جيت خديت هاد المقله، هاد مقلة بحال الطنيجره حتى هي ثقيلة. ايوا هذاك منو غربال منو صفايه، كلشي تنخدموني. هذا غريبي ما نغربل بيه ونصفي بيه، انا ما كرهتش حاجة وحده نخدم بها كلشي. هات شوف رانا طاب وتملخ ليا الدجاج. ايوا حيدت صفيتو صفيت، خديت على البليله عند داك بحال الغربال بحال الصفايه منو كلشي تيصفي، انت صفي خلى لي خرج ليا على البليله نقية، وحيد لي ديك الثومه وداك الكمون داكشي اللي كنت درت حيدو صافي. ايوا ملي صفيتو رميت عليهم الزليفه ديال الروز تا طاب، ودقت خاصاتو مليحة زدتو مليحة، حتى انا ما تنخاف من الملحة تغدرني، تنديرها شوية غنديرو ما نبغيش الحاجة المالحه، ومع ال tension دابا ما نبغيش تغدرني الملحة، تنديرها شوية. حتى لا خصتني شي حاجة تنزيد مليحة ولا نزيد بليلة. يعني طيبتو في هذا البلول وخليت هاد الشويه اللي خليته، سديت عليه الكوكوط تتشرب ثاني، تشرب وتتشحر. حطيت الحيمه ناشفة، بقات لي ناشفة الحيمه. ايوا صافي ودرت ديت هاد الكسرونه ولا مقلة، المهم inox هي راه زوينة ثقيلة، ديتها فوق البوطه طابت على خاطرها وشربت البليله ديالها. ايوا انا زعما رانا هك وهك نوريكم الحداقه ديالي، راه الحداقه كاينه والزهر شوية باقي ناقص، والصبر والتاويل وكل شيء. ايوا انايا رانا درت الزاره تاني، جيت البطيطه بطيطه ملي قررتها هانت شوفوا اخوتي جات واعرة، جربوها الطريقة. انا ما كرهتش البطاطا تسلق وتحط، هانت درت عليها واحد المعلقة ديال النشا، جات خطيرة بحال ديال المحلات، زوينة واقفة. معلقه ديال ساعة هيتم تا هو عاقب هاد القضية، هادشي اللي بقى لقيتو الغد تا هو يموت على البطاطا مقلية. بقيت خوالي قلت له دابا سير جيب النشا ولا شغلك هذاك، هذا النشا شاط ليا من رمضان، قلت لي دابا صافي سير شريها ولا شغلك هذاك. ملي طحت على هاد القضية موت على البطاطا مقلية يوميا يوميا، الزيوت عندنا. انا بوطي ديما من الكازيت، ما هيتم واخا تخلي لي غدا ولا وانا هيتم وانس ما عرفتش غندير معاهم، واخا تخلي لي ماكلتهم. انت طارق قلت لي جار مد لي الزيت، قلت لي تعالى تعالى تصور معايا ويهرب، قلت لي راه الفيديو راه خدام مبغاش يبين الجمال ديالو. خايفين من الشهرة، تشهرت انا. ايوا هنايا درت المقله، درت الزيت في المقله كبيت شوية هنايا 5 لتر ديال الزيت شويه، تندير زعما كي نحط القياس ونخزن البوديزه في البيت نسد عليها. ايوا نجي القايد ديال الرحمه. والله يصاوب هيثم الزريبه بطاطا مقلية بزاف. ايوا جربنا هاد الطريقه. دابا البطاطا راه ليها يومين وهي مسلوقة نص سلقه، وقتها كنت غادا نلوحها، ومني جبتها قلت راه نجرب هاد البطيطه كي غتجي. شوفها وباقا نجرب ونصور معاكم. جات زوينه، جات زوينة على المباشر، خلاوه في البلاصه، جربتها في البلاصه، شوفوها صدقت. ساعة ربي ما حشمنيش، الحمد لله على كل حال. طلعت النتيجة زوينة اخوتي، الحمد لله ما حشمنيش الله. ايوا صافي قليتها، جات واقفة زوينة مقرمله على مزيناتها. ايوا الحمد لله على كل حال، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ايوا ترخص لينا الوقت ويجيب لينا العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة وبالرزق يا ربي، وترخص لينا الغنم. الناس راه خايفة اخوتي، خايفة. ايوا هنايا انت شوف راه الضياع راه ما كاينش، انا ما تنضيع حتى حاجة. الكبال جاب لنا الكبال وشاطت هاد الكباله ما نشلوحوها لا، وفركت انا هادي تاني اخترعت بها، اخترعت بها اكله جات زوينة. ملي قلت هاد شاط لينا هاد الكباله ما تلاحش، ها راه نفركها ودرتها ليا مع الروز. وانتم شوفوا اخوتي النتيجة راه جات زوينة، جات العشاء زوين، الطبق زوين ورائع تبارك الله، جانا مزيناتو. ايوا هنايا ها شوف البطاطا كي جات واقفة مقرمله فنه، جات طباو مقلية مزيان، ما جات لا لاويه لا والو، محمرة مزيناتها بطاطا جات. هانتي مباشرة جربتها ووريتها لكم، كون ما جات خايبة غنقول لكم جات خايبة ما ديروهاش، وناك وكليتها. ها انت ديروا ال like، المهم رانا نقول لكم ديروا ال like، ديروا ال like وديروا ال like وما تنساوش. شوفوا الروز كي جا عشا خطير وجا زوين. ها انت جات مفرز حبه حبه، شوف ما معجن ما والو، وطيب في ديك المريقه ديال الدجاج، عرفتي جا فن. ودرت معاه قشيره ديال الحامض حتى هو، الحامض شاط ديال القشرة ما تلوحوش حتى هو، صافي طاب تنشف على خاطرو. خاصتني شوية البلول، زدت فيه شوية البلول مليحة، زدت فيه مليحة، المهم ما زدت فيه لا بزار لا عطريه لا والو، خليته بديك النسمه طاب. ايوا نوريكم. ايوا هنايا رانا خوتي خديت الروز، درت فيه هذيك الذرة المسلوقه، الكباله، الدواء الذرة، وحركتها. شوفوا كي جات نتيجة زوينة وطريقه جات زوينة، وهاد الطريقة زوينة خوتي، جربوها ما غتندموش عليها. ايوا انايا حطيت ليا الطبيصيل زعما كاين حتى هنا. ايوا سرحت الروز هو تحتاني، وسرحته حتى هو تحتاني، وقاديته في الطبيصيل ديالي، وجا زوين مع داك الذرة. ناض غير داك الذرة اللي مزوينة حتى هي مسلوقة عادية، ما فيها لا مواد حافظه لا والو. ايوا قاديت ليا الطبيصيل ديالي. ها انت شوفوا تما تنخدمو تنجيو نعشيو الولاد، لما طيبتي مشى شي حاجة تيفضحوك، ماك ما طيبتيش ماك ما طيبتيش. والدجاج هنا راه طاب تملخ مزينة، وجا داك الكروازي طاب مزيان تملخ، وحطيته فوق الروز وجا عشا زوين تبارك الله. ايوا مرحبا بكم اخوتي، قبلوا عليا الله يجازيكم بخير. وتنشكر الناس بزاف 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 بزاف، الناس اللي دخلوا عندي وشي تيدخل ليا شي. ايوا صحاب القنوات الصغار تا هما الله يسهل عليكم وعلينا يا ربي. ايوا الله يهدي النفوس ان شاء الله، وان شاء الله نبانو حتى حنا. شوفوا الطبيصيل ديالي كي جا، شو الدجاج جا واخا كروازي جا ملوخ، جا طيب مزيان. وما نقولش لكم اخوتي الطريقة اللي درت راه زوينة فنه، جات غزاله، ورافقته بالطيطه وشليضه وعشا خفيف ظريف مهم وزوين، يعني ساهل دغيا حتى هو راه تتصدي عليه في كوكوط. ايوا تنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو اخوتي، ما تنساونيش في اللايكات في ال j'aime.